السلام عليكم من باك سيونتيفيك. هذا ديبولار سي. ابارتير من الكور هذا تنجموا تعتبروا رواحكم دخلتوا في الفيزيك الصحيحه متاع الباك. باهي، الكور هذا راهو سهل برشا، يتلخص جينيرالمون في 5 6 كيستيون ماكس. هذاك عليه باش نخدموه في سو فورم دي كيستيون ريبونس، كل مره باش نحطوا كيستيون وباش نشوفوا كيفاش نجاوب عليه. نبداو باول كيستيون تنجموا تعرضوا له، واللي هو déterminer l'équation différentielle en fonction de Q, UC et I. معكم تقوى وظيفي، مرحبا بكم في كلاس انفيرس. قبل ما نبداو نجاوب على الكيستيون يجيو نعطيكم كلكو نوسيون دو باز. ينجم يطلب منك تصور لو سونس دو كورون ولا السونس دو لا تونسيون. باهي، نبداو بالسونس دو كورون. كما تعرفوا اللي روسكون مي كا في البوزيسيون 1 الكورون باش يخرج من بورن بلس فير لو بورن موان. هذا سونس دو كورون اي. باهي، كان يسألني كيما هكا ريبريزونتي بار دي فلاش لي طونسيون او يو سي اي يو ار. هنا كيفاش تجاوب؟ باهي، اول حاجه لازمك تعرفها اللي طونسيون اون بورن دو جينيراتور راهي في نفس السونس مع الكورون. بار كونتر الطونسيون تاع الكوندونساتور و الطونسيون دو ريزيستور باش يكونوا في السونس كونترير. باهي، نجم يسألني سؤال كيما هكا زاد. indiquer sur le schéma du circuit les branchements à l'oscilloscope permettant de visualiser UC de T et UR. هناخدو باج. باهي، هذا مونتاج عنا جينيراتور، ريزيستور و كوندونساتور. وطلب مني فيزواليزاسيون او بورن دو كوندونساتور و او بورن دو ريزيستور. نجي هنا ونحط الماس يتحط ما بين الريزيستور والكوندونساتور. كان طلب منك ما بين الريزيستور مثلا والجينيراتور تجي تحطه لهنا. اوكي، باهي، دونك يبقى لي الفوا 1 والفوا 2 نحطهم انا والاكزرسيس. لو كان خلك الفوا 1 او بورن دو جينيراتور، بون مش هو جينيراتور، او بورن دو كوندونساتور تحطه هنا. وكان طلب منك الفوا 2 او بورن دو ريزيستور تحطه هنا، والعكس بالعكس. اوكي، اي نبداو نجاوب على الكيستيون تاعنا. اول حاجه لازم نحط الكاون بوزيسيون 1 باش نلاحظ بريزونس دو جينيراتور اي بار لا سويت سي لا شارج دو كوندونساتور. هذا شفناه في الكوندونساتور. باهي، ويلزمنا زاده كلكو فورمول نكونوا حافظينهم. لي فورمول هذوما باش يعاونونا باش نحلو بهم لي زيكواسيون ديفيرونسيال. اول حاجه U R égale R fois I. Q égale la capacité C fois tension de UC. I égale la dérivée de Q par rapport au temps. ومنها هي نشوفوا حاجة جديدة اللي ال Q égale la primitive I dt. باهي، نذكركم حاجة صغيرة شفتوها عام التروازيام اني. كنت تحسب باش تعدى من الفيتيس للاكسيليراسيون اون ابليك لا ديريفي كنا نخدمو بيه. باهي، وكنا باش نرجعو من الاكسيليراسيون للفيتيس نستعملو لا بريميتيف. هذا بيتو نفس الشيء. باش تكون هاليكواسيون ديفيرونسيال. نبداو بالليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو لا شارج كو. اول حاجه تكتبها اللي دابري لا لوا دي ماي on a UR plus UC moins E égale à 0. donc UR plus UC égale à E. انا هنا باش نستعمل لي فورمول هذه نخرج منها اللي ال UC égale Q sur C. وعندي اللي UR égale R fois I. donc نزيد معاهم اللي ال I égale dérivée de Q par rapport au temps. ومنها تولي لي l'équation كلها en fonction de Q. خنشوفو R fois I plus Q sur C égale à E. alors R fois la dérivée de Q par rapport au temps plus Q sur C égale à E. لهنا يلزمني نقسم من الباساج اللي بعدها يلزمني نقسم sur R. علاش؟ بما انه اسمها ايكواسيون ديفيرونسيال راهي يلزمها تكون فيها يا اما ديريفي ولا بريميتيف زاد.
دونك ماذا بيا بحث الديريفي ما فما حتى شيء. كي نقسم سور ار شو باش يصير؟ يولي عندي لا ديريفي دو كيو بارابور او طون بلس 1 سور ار سي فوا كيو ايكال او سور ار. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو كيو. تنساوش تنكادريوها. توا نتعداو نخدمو ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي. كالعادة دابري لا لوا دي ماي u r plus uc égale à e. Donc r fois i plus uc égale à e. عندي r fois c dérivé de uc par rapport au temps plus uc égale à e. كالعادة باش نقسم sur rc كما قسمنا بكريكا sur r باش نبدا ديريفي حتى شي نخلوها فارغ. باش يولي عندي la dérivée de uc par rapport au temps plus 1 sur rc fois uc égale à e sur rc. هذه c'est l'équation différentielle en fonction de UC. نمشيو توا l'équation différentielle en fonction de I. Généralement l'équation en fonction de I راهي مطلوبة في الديبولاريل في الدرس اللي بعده. في الرسي مش مطلوبة ياسر، مي كمان يلزمنا نعرفوها. كالعادة d'après la loi des mailles UR plus UC égale à E، يعني R fois I plus Q sur C égale à E. يعني R fois I plus 1 sur C primitif I dt égale à E. كيف العادة نقسمو sur R I plus 1 sur RC primitif I dt égale à E sur R. هذه l'équation en fonction de I. هكا نكونو كملنا مع بعضنا les équations بالنسبة للفينومين دو شارج. نتعداو توا للديشارج. équation différentielle en fonction de Q. من قبل كل شيء نحطو كا en position de décharge du condensateur. كالعادة d'après la loi des mailles UR plus UC égale à 0. bien sûr باش تكون égale à 0 على خاطر بما انه ديشارج معناها ما فماش جينيراتور. يعني R fois I plus Q sur C égale à 0. يعني R fois dérivé de Q par rapport au temps plus Q sur C égale à 0. كالعادة نقسمو sur R تبقى لي la dérivée de Q par rapport au temps plus 1 sur RC fois Q égale à 0. تلاحظوا اللي هي بيدها l'équation différentielle بالنسبة للشارج جست في بلاصة égale à E ولا عنا égale à 0. توا l'équation de décharge en fonction de UC. كيما نعرف d'après la loi des mailles UR plus UC égale à 0. R fois I plus UC égale à 0. يعني R fois C fois dérivée de UC par rapport au temps plus UC égale à 0. ونقسمو sur RC تبقى لنا la dérivée de UC par rapport au temps plus 1 sur RC égale à 0. هذه l'équation en fonction de UC. تبقى لنا en fonction de I d'après la loi des mailles UR plus UC égale à 0. alors R fois I plus Q sur C égale à 0. يعني R fois I fois 1 sur C primitif I dt égale à 0. نقسمو sur R ياخد لنا I plus 1 sur RC primitif I dt égale à 0. هكا نكونو كملنا مع بعضنا les équations différentielles في الفينومين دو شارج والفينومين دو ديشارج en fonction de Q و UC و I. باهي يا جماعة توا ارتحنا من ليكواسيون ديفيرونسيال وفهمنا شنو معناه. شنو نجم يسالني اخر؟ نجم يسالك vérifier que UC de T égale à E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur RC est une solution de l'équation différentielle. وإلا يعطيك UC égale à A exponentielle moins alpha T plus bêta est une solution de l'équation différentielle déterminée A, alpha et bêta. باهي les deux solutions هذيما ان شاء الله باش نخدموهم في الفيديو الجاي. دونك ما تنساوش تعملوا جيم وابونيو لكم ما كنتش ابوني وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم لو ماكسيموم. سلام.